يقول يا قصيدي لاح برق الهاجس في عرض الغمامة، واستهل الشعر من وبل الصدوق ومن الخيالي. انضمك نظم الدرر يا لين تعلى بالتمامة، لين ترسي مثل ما ترسي ثقيلات الجبالي. مرحبا ترحيب اطرح عود من نفل الخزامة، عد قطرات المطر وإعداد ذرات الرمالي. مرحبا ترحيب تلبس عن النقصان خامة، صيتها يبقى صدى صوته على مر الليالي. قلتها باسم الرجال أهل الوفا والاحترامة، الرجال اللي على الطالات مروين السبالي. باسم قالت راعي الميقاف والعلم الشمامة، شيخ عز حازها بالمعرف فول وتالي. يا بعيدين الهقاوي يا رفيعين المقامة، يا مزبنت الدخيل ويا كريمين السبالي. مجدكم مجد تليد وعزكم ذروة سنامة، يا كعام المعتدين ويا عزيزين الخصالي. والله نعمان في خالد والله نعمان في خالد وابوه في الأمامة، والخوال وجده اللي من مناويل رجالي. والختام الله يوفقكم لنيل المرامة، والقبائل كل ابوها عز من غالي الغالي. سلام.